السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكاترة أولى ثانوي، وأخباركم إيه؟ إن شاء الله تكونوا بخير يا أولاد دايما وفي أحسن حال. بنحل مع بعض الإكزام الرابع، وكنا حلينا كل الإكزام اللي قبل كده. طيب يلا يا عم، تلاقيهم في نفس البلاي ليست يعني. يلا بسم الله بسم الله. السؤال الأول بيقول لك إيه؟ How many hydrogen atoms are involved in forming 6 hydrogen bonds between a number of water molecules؟ بص يا حبيب قلبي، هو عايز يعرف كم هيدروجين اتوم. هقول لك انا بمنتهى البساطه. ايه يا مستر؟ الووتر مولكيول الواحد يا اولاد، ادي اتشايه وادي اتشايه وادي الاكسجين، ده بارشال نيجاتيف 2، ده بارشال بوزيتيف 1، بارشال بوزيتيف 1. معناه يا مستر افهم بقى، المولكيول الواحد يقدر يكون بالهيدروجين بس 2 هيدروجين بوند. المولكيول الواحد يقدر يكون بالهيدروجين 2 هيدروجين بوند. خلاص. طب وبالاكسجين 2 هيدروجين بوند، يبقى الاكسجين لوحده يكون 2 هيدروجين بوند. نغير اللون كده عشان تبقى واضحه اهو. والهيدروجين يقدر يكون كام هيدروجين بوند؟ 2 اهو. تعالى كده نغير دي كمان. ماشي يا مستر؟ ماشي يا قلب المستر. طيب اهو واهو. حلو قوي. هو بيقول لي انا عايز اعرف بقى كام هيدروجين اتوم هتنفولف عشان تكون 6 هيدروجين بوند ما بين ا نمبر اوف الووتر مولكيول. يبقى كل هيدروجينه بتكون هيدروجين بوند، يبقى انا عايز كام اتوم؟ 6. يبقى هي دي كده الرايت. بس كده. فاهم؟ دي فكره السؤال يعني. عظيم جدا. تعالى طب يلا انا وانت كده مع بعض نشوف اللي بعده كان فكرته ايه. بيقول لي الاوبوزيت فيجر represents the average thickness of the 3 closest layer of the atmosphere. ماشي. to the earth's surface. قال لي خد بالك اقرب layers للسيرفيس. مين اقرب layers؟ تروبو، ستراتو، ميزو. قال لي in which of these layer does الاوزون gas have a harmful effect on the living organisms؟ هي التروبو يا دكتور اكس، لان دي الميزو ودي الستراتو. عرفت منين يا مستر؟ بص، قلنا 10 كيلو، بعد كده لحد 50، فكده ايه؟ 40 اللي هي الستراتو، ودي 10. والميزو لحد 80، يبقى هي كام؟ السكنس 30. وانا قلت لك الكلام ده قبل كده. بص، ادي واحده 30، ادي واحده 40، ادي واحده 10. يا جماله يا جماله. طب مين بقى اللي ليه هارمفول افكت؟ التروبو اوزون. التروبو اوزون، اوزون اكس، يبقى التروبو اوزون. تروبو اوزون. يبقى هي دي كده الرايت تشويس. بس يا عمو وضحت. يلا اللي بعده بيقول لي ايه؟ مين من اللي جاي في الاختيارات not a characteristic of the environment؟ يعني مش حاجه characteristic للايه؟ للانفايرمنت. ماشي. طيب بيقول لي a whole system whose component can't be separated includes biotic and abiotic component influenced by a set of variables surround its component consist of 6 interconnected spheres. لو خدت بالك كده، هو كلامه على مين؟ على الانفايرمنت يا دكتور. من الكاركترستيك بتاعت الانفايرمنت، طبعا احنا قلنا ان فيها منها بايوتيك حيوي وايه بايوتيك كومبوننت وغير حيوي. ماشي. وقلنا طبعا ان الوول سيستم هوز كومبوننت كانت بي سيبريتد، يعني كلهم انتجريتد مع بعض، انفلونسد باي سيت من الفاريبل سراوندنج في الكومبوننت بتاعته. انما هل بقى بيكونوا من 6 سفير ولا 4 سفير؟ 4 سفير، يبقى هو ده الغلط. خلاص كده. طيب سؤالنا الرابع بيقول لك ايه يا حبيب قلبي بعد ما تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم؟ بيقول لك سولتي سوليوشن الماس بتاعته 1 كيلو جرام، فاداك الماس واداك الفوليوم بالمتر كيوب، فعايز الريلاتيف دينستي. الشياكه بقى ان الريلاتيف دينستي يا حبيب قلبي مالها يا مستر؟ هل ليها ميجرنج يونت؟ لا. طب هي الريلاتيف دينستي عباره عن ايه؟ الرو الريلاتيف ايكوال رو السبستانس اللي احنا عايزينها اوفر الرو بتاعت الايه؟ بتاعت الميه. فهو اداني سوليوشن، اداني الماس بتاعته واداني الفوليوم بتاعه، فماس على فوليوم يبقى دينستي. خلاص. فلما تعمل ديفايدنج للاثنين دول على بعض، الماس على الفوليوم، هيطلع لك رقم. الرقم ده نقول اوفر ايه؟ اوفر الدينستي بتاعت الميه، اوفر الرقم ده بقى. تعالى نحسب كده، نقول بسم الله. هنقول له الاول نعمل علامه الديفايد. 1 اوفر 9.8 ملتبلاي 10 باور نيجاتيف 4 كام؟ طلع برقم. خلاص. الرقم اللي طلع ده هنقول بقى على ايه؟ اوفر 1000 اللي هي الدنسيتي بقى بتاعت الميه. هيطلع بكام؟ ب 1.02. 1.02 بدون ميجرنج يونت يا عزيزي. فين يا مستر 1.02؟ يبقى هي دي كده الرايت تشويس. فهمنا اللعبه؟
واضح؟ يعني انت هتطبق الاول ان الرو ماس على فوليوم تحسبها وبعد كده تحسب دي، ودنسة الميه هنا بقى هتكون 1000 ايه كيلو جرام بير متر كيوبيك. طيب يلا اللي بعده. بيقول لي الاوبوزيت فيجر بيريبريزنت فور ريجنز اوف الكترومagnetic سبيكترم. هنا الفيزيبل، هنا الالترا فايلوت راي A و B. قال لي which of the following represent the region of the spectrum A and B respectively. طيب حبيبي الفيزيبل لايت والالترا فايلوت، يجي بعد الالترا فايلوت ايه؟ هتقول لي مستر اكس راي، ويجي بعدها جاما، فاكر؟ خلاص يبقى انا عايز اكس راي جاما، بيبقى هي دي كده الرايت ايه؟ الرايت تشويس. وبالترتيب يا اولاد، هنا اكس راي الاي، وهو قال لك انا عايز الاي والبي ريسبكتيفلي لان هو عكسهم تحت هنا، فاهم؟ فيبقى هي دي كده الايه؟ الرايت تشويس. اللي بعده بيقول لي لو انت عرفت بقى ان الاير تمبريتشر في منطقه معينه يعني كده على سطح الارض بالدرجه دي، ماشي يا عم وماله يعني. فبيقول لي وبعد كده بقى التمبريتشر ات ذا توب اوف ماونتن وذ هايت قد كده ان ذيس اريا ايكوال ايه؟ هقول له يا عزيزي القاعده العامه بتقول ان انا كل ما بطلع 1000 متر بتقل درجه الحراره 6 ونص. انت عايز ارتفاع 880، انا هقول لك الاول بتقل قد ايه، بس مش هو ده الاختيار اللي انا هختاره. امال افهم، هنعمل كروس مالتبلاي، هنضرب ده في ده اوفر 1000، يبقى نقول له كده 880 اضربها لي في 6 ونص اقسمها لي على 1000 ديفايد 1000. الكلام على كام يا هندسه؟ الكلام ان هي قلت يا مستر ب 5.72، وهي هتقل بالمقدار ده. خلاص هتقل بالمقدار ده سيليزيوس. طب تصبح فوق كام؟ هقول لك تعالى بقى، ال 10 باور 72 شيل منهم الانس اللي هو اللي احنا جبناها اللي هي ال 5، يبقى فوق بقت ب 5 ديجري سيليزيوس. هل موجود هنا 5 ديجري سيليزيوس؟ لا. اقول له خلاص لو كلفن، هقول له ان التمبريتشر كلفن بتساوي التمبريتشر سيليزيوس بلس 273. فهنقول 5 بلس 273 المفروض يطلع كام؟ 278. يبقى مش هي دي ومش 1 سيليزيوس. طب مين بقى في دول؟ هي حاجه من دول. طب تعالى نحسب. اقول له والله ان التمبريتشر في فahrenheit ايكوال ال 5 بلس 32، بس ال 5 ملتبلاي 1.8، لان 1.8 التمبريتشر سيليزيوس. يبقى نقول له 5 ملتبلاي 1.8 طلع برقم، بلس 32 طلع بكام يا مستر؟ 41. فين 41 يا دكتور؟ سي. يبقى هي دي كده الرايت تشويس. فهمنا اللعبه؟ واضح؟ يا رب تبقى الامور واضحه. طب ما تيجي كده يلا نبص على اللي بعده. بيقول لي مين من الفولوينج اورجانز ان البادي اوف النايل تيليبيا فيش هيلبز ات تو فلوت؟ اقول والله اللي بيهب في الفلوت الاير بلادر، الجلز دي بتكستراكت الديزولفد اكسجين، مش السكين. والكدني طبعا بتظبط حته الاوزموزيس يعني. طيب تعالى للي بعده نمبر 8 يا صديقي. بيقول لك ايه؟ بيقول لي one of the reasons why البولار بير is at the risk of extinction بسبب الجلوبال وورمنج، لان هو بيعيش في الايس. فلما الجلوبال وورمنج يعمل ميلت للتو بولز كده يحصل له ايه؟ هابيتيت ديستراكشن. خلاص. فهو بيقول لي بقى one of the reasons ايه؟ هل انكريز الايس كاب؟ بالعكس ده ديكريز. طب هل في اكستريم كولد في النورث؟ بالعكس لو في اكستريم كولد هو مش زعلان. انما ديستراكشن للاوريجينال هابيتيت ايوه تدمير الموطن. طبعا دي غلط. البي اتش فاليو لديفرنت سوليوشن رينج من 0 ل 14 كده بونبوني يعني. طب which of the following enzymes is highly specific؟ عايز يعرف مين من الانزيمز دي highly specific. يعني ايه highly specific يا مستر؟ يعني هو بيقوم بفانكشن واحده بس، فاهم؟ فانكشن واحده بس، يعني هتلاقي فيه ايه؟ رسمه واحده بس من الايه؟ من الهاتش ده. دول اتنين يعني، ده الاتنين فانكشن، ده الاتنين فانكشن، ده 14 فانكشن اهو. فاذا يبقى هو ده، عشان قال لي ايه؟ هايلي سبيسيفيك. عارف انت حاجه كده مخصوص منه يعني. In the following figure the heat is transferred either from hand or to it. قال لي in which figure is the heat transferred while conduction to the hand. conduction لازم يبقى فيه اتصال. خلاص لازم يبقى فيه ايه؟ كونتاكت يعني اتصال، يعني دايركت كونكشن. خلاص ده اللي المفروض يحصل، وبناء عليه فين الدايركت كونكشن ده؟ انما دي كده بيحصل ايه؟ ده هوت كونفكشن كارنت على فكره. دي مش راديشن حبيبي، ده هوت كونفكشن كارنت. انا مش عارف دي ايس، دي تقريبا تلجه. دي تلجه. خلاص هو دي ايس ولا ايه؟ انا مش واضحه عندي. اه دي تلجه. فهو بيقول لك بقى انا عايز اعرف مين في دول اللي هيت هترانسفير باي الكوندكشن تو الهاند. جميله قوي.
المفروض كوندكشن الاثنين دول، دي ودي، بس افهم هنا بتنتقل من الكونتينر ده للهاند، انما هنا من الهاند للايس عشان درجه حراره الايد اعلى من الثلج. فاهم؟ يبقى دي هتستبعد عشان الحته دي، يبقى هي فيجر 2. برضه سؤال حلو عشان محتاج حته كده ايه، تركيز بس. طب يلا نمبر 12 بيقول لي الاوبوزيت جراف بيريبريزنت الريليشن ما بين الاماونت اوف الهيت that is gained by three equal masses of different substances x, y and z. ماشي. and the change in the temperature delta T for each of them، والدلتا تي يعني علاقه ما بين الكيو والدلتا تي. ماشي ماشي. سو الكوريكت ارينجمنت للسبيسيفيك هيت. بص يا حبيب قلبي، انت تقدر تعرفها ازاي يا مستر؟ السبيسيفيك هيت علاقتها ايه بالتمبريتشر؟ كل ما كانت السبيسيفيك هيت عاليه كل ما كان الزياده في التمبريتشر اقل، يبقى العلاقه انفرس. فاهم؟ انما مع الكيو كل ما كانت السبيسيفيك هيت عاليه كل ما هتاخد كيو مالها عاليه، برضو تاخد كميه كيو عاليه، يعني هتستقبل حراره كبيره مش صغيره. تمام؟ فاحنا ممكن نرتبهم مع الكيو دايركت. يعني مين؟ يعني الاكس اعلى سبيسيفيك هيت، وبعد كده الواي، وبعد كده الزد، بس كده. يبقى الاكس يا مستر اكبر من الواي اكبر من الزد. طب عارف لو تمبريتشر العكس، يعني العكس، اقل واحد يسخن هو اعلى سبيسيفيك هيت، اقل واحد يسخن مين اقل واحد ده؟ يبقى الاكس بعد كده الواي بعد كده الزد، ده كده الترتيب. يبقى اكس واي زد يا مستر كسبيسيفيك هيت، يبقى سي هي الرايت ايه؟ الرايت تشويس. اكس، لا ده اكس زد، لا احنا عايزين اكس واي. فين اكس واي؟ اكس واي زد اهي، يبقى البي، يبقى دي كده غلط. احنا عايزين اكس واي، احنا قلنا اهو اكس واي زد. جميل جدا. اللي بعده بيقول لك ايه يا دكتور؟ بيقول لي in the following food chain اللي قدامك ديت all the following are considered from reasons for the occurrence of an imbalance in الفود تشين اكس. يعني كل اللي جاي ده يعتبر من اسباب حدوث imbalance ما عدا واحده بس بتعمل بالانس. فبيقول لي لو زودنا عدد الدبليو والاكس، تعال نزود الدبليو، تعال نزود الاكس. لو ده زاد، حلو حلو، ايه اللي يحصل؟ ده عدده يزيد، فهو زود الاثنين. المفروض لما ده يزيد، ده لما يزيد ده يزيد، وده يزيد ده يزيد، وده يزيد ده يزيد. فاهم يعني؟ طب فهو زود لي الاثنين، فلما زود الاثنين هل ده هيأثر على البالانس؟ لا، ده زاد وده زاد. فاهم؟ فده هيتغذى على ده، هو زياده، فده يزيد فده يزيد، فدي حاجه حلوه. فدي ممكن يبقى دي كده اللي ممكن اللي هو عايزها، عشان بيقول لك كلهم بيعملوا امبالانس. طب تعالى نشوف دي بقى. البريديشن بتاع الزد للواي باي جريت نمبر. ها، الزد للواي يبقى ده قل قوي، ده لما يقل قوي ده يزيد قوي، فده يقل قوي، عمل ديسربشن، يبقى دي مش هختارها. ازود نمبر الاكس، ما انت لو زودت نمبر الاكس هيقلل لي الالجي، برده مش هختارها. اوفر فيشنج للزد، ده لو قل ده يزيد جدا، فده يقل فده يزيد، برده عمل بالانس، يبقى دي مش هختارها، يبقى هي دي فعلا. لو انت زودت الاثنين دول ما يضررش عادي، لان الفلو، بص الانرجي ماشيه كده، الفلو كده. خلاص. طيب يلا 14 بيقول لك ايه يا عزيزي بعد ما نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم؟ What happens to the transpiration rate in البلان when الهيوميديتي ليفل decrease؟ بيزيد بقى، لان لو الهيوميديتي عاليه مش هيسمح، انما كده يزيد عادي خالص. خلاص. فقال لي يزيد، يزيد اه طبعا. تمام. وبالهيومن كمان، الهيومن نفس الكلام. مين من الفولوينج is considered an example for behavioral adaptation in a living organism؟ مين في دول considered example للbehavioral adaptation؟ يعني تكيف سلوكي. هل السويت سكريشن ان الهيومن؟ ده مش behavioral، ده functional. strong claws of الرابتورز دي structural. الرابتورز الطيور الجارحه، والكلاود بتاعتها اللي هي المخالب. طب الهايبرنيشن اوف التورتويسز اللي هي السبات او البيات الشتوي بتاع السلاحف، ده ممكن behavioral صح. طب المانكي ويز لونج ارم دي structural. الاثنين دول structure. طيب يلا اللي بعده. بيقول لي ايه بقى في نمبر 16؟ بالرغم من ان السوليبيليتي بتاعت الكربون دايوكسيد in الووتر is higher than السوليبيليتي of الاكسجين in الووتر percentage, the percentage of الاكسجين gas in الووتر exceeds percentage الكربون دايوكسيد in some aquatic environment. So which of the following may be the reason؟ اكيد النباتات هناك كتيره فبتعمل فوتوسينثيز فتسحب كربون وتزود اكسجين، بس كده.
يبقى هل وجود الفيتوبلانكتون صح؟ زياده اندستريال ويست لا دي تعلي كربون دايوكسيد. زياده عدد الديد فيش يعلي الكربون دايوكسيد. يزود الريسبيريشن ما كده هيعلي الكربون دايوكسيد. ده غلط ده غلط ده غلط، يبقى هي دي كده صح مظبوط. اللي بعده يا عزيزي بيقول لي the following figure بيوضح the molecular structure of two compounds as الهيدروجين bond are found among the molecules of the compound one. طيب الهيدروجين بوند هنا يبقى دي الميه، هنا ما فيش يبقى ده ال H2S. خلاص while being absent in the molecule of the compound despite their similar in the structure. What is the reason for that؟ طبعا عشان الديفرنس ما بين الواي والاتش الالكترونيجاتيفيتي بقى الديفرنس في الالكترونيجاتيفيتي. عشان حته بقى الهيدروجين بوند، ما احنا قلنا هيدروجين بوند ديفرنس في الالكترونيجاتيفيتي، يبقى ديفرنس الالكترونيجاتيفيتي ما بين الاتومز بتاعت الاكس والاتش اعلى، لا ما بين الواي والاتش اعلى بس كده. طب اللي بعده بيقول لي وات از ذا افكت اوف الاسيد رين على الاجريكلتشر سويل. عايز اعرف تاثير الاسيد رين على المحاصيل. بيعمل لها ديتيريوريشن بقى وبيقللها طبعا. خلاص بيقللها، يعني ليه هارمفul افكت؟ قال لي بيقلل النيوترانت ماشي. بيزود السويل هيوميديتي لا. بيزود الاسيديتي. بيقلل التمبريتشر لا برضه مش قصه تمبريتشر خالص. انكريز السويل فيرتيليتي بالعكس بيقلل الفيرتيليتي بتاعت السويل. خلاص يبقى بيقلل فعلا النيوترانت مظبوط. طيب بيقول لك فور ثين سلايدز اكس وواي وزد وكي with area A و2A وA و2A respectively. تمام تمام. ايه يا عم تتحرك. طيب inside a container of the water at depths قد كده برضه respectively. ماشي. مين بقى من دي يا مستر هي affected بجريتر بريشر بريسنج فورس؟ بص يا حبيب قلبي احنا نمسك اخر حاجه عشان نمشي صح. قول له والله بص ده البريشر ودي البريسنج فورس اللي انت عايزها. البريسنج فورس ايكوال البريشر مالتبلاي سيرفيس اريا. يبقى انا لو عايز اعلى بريسنج فورس انا عايز اكبر سيرفيس اريا. خلاص واعلى بريشر. ما هو طالما الرقمين دول كبار هعمل لهم مالتبلاي في بعض يطلع حاجه كبيره. صح ولا ايه؟ هتقول لي مظبوط يا مستر. مبدئيا انا عندي سيرفيس اريا عايز اكبر سيرفيس اريا. نستبعد الصغيره. يبقى انا كده هستبعد ايه؟ الاكس وهستبعد الزد. وتبقي واي وكي. هروح للاتش. اول اتنين صغيرين وانا استبعدت الثالثه يبقى ما فاضلش غير دي. بص 2 في 2 بكام؟ باربعه. دي اللي تطلع باربعه. مين دي بقى اخر واحده اللي هي كي؟ يبقى الاجابه كي. بس كده. اقولها تاني. الفكره كلها ان انت كتبت الرول. فانت عايز اعلى بريشر واعلى مين يا معلم؟ واعلى سيرفيس اريا. مين اكبر سيرفيس اريا؟ 2 ايه 2 ايه. يبقى انت استبعدت بقى الصغيرين. طب مين اعلى هايت؟ ما هو كل ما بيزيد الاتش الدبس يعني كل ما بيزيد البريشر بس كده. قال لك السي بريز از نقط. البريز يا معلم هل ورم اير يتحرك من الووتر سيرفيس لللاند؟ لا من اللاند لفوق. انما الكولد اير هو اللي بيتحرك من الميه لللاند. الورم اير موفينج فروم اللاند توورد السي لا. الكولد اير موفينج فروم الووتر سيرفيس لللاند صح. طب ده يتحرك بقى من اللاند الكولد اير من اللاند للسي عكس العكس طبعا. طيب يلا اللي بعده. بيقول لك ايه بقى؟ هما كام سؤال السي؟ 3. بيقول لك why is the aurora phenomena observed specifically at the Earth's north and south pole؟ هنقول له because المagnetic field الأول أهو because magnetic field of the Earth directed solar wind into the two poles of the Earth so they collide with the atoms and the ions in الionosphere. يبقى ليه الأرورا بنشوفها عند النورث؟ عشان المagnetic فيلد هو اللي بيدايركت السولار ويند للتو بولز. فاول ما بتروح هناك بتكولويد مع مين؟ مع الاتومز والايونز. وبعد كده بتعمل ايه بقى؟
بيبقى فيه البرايت كالرز بقى اللي بتظهر. خلاص بعد كده بقى ايه، لما الاتوم بتابزورب تحول لاكزايتد اتوم، وبعد كده بترجع للجراوند ستيت، بتريليز فوتونز نشوفها بقى ايه بالبرايت، ايه البرايت كالرز. هو عايز الحته دي، دي المهم. طيب بيقول لك الفولوينج فيجرز اكسبريس فور ايدنتيكال بيكر each of them contains a solution of different concentration for same non-volatile solid. طيب معايا 4 بيكر اهم، كلهم فيهم سوليوشن من ديفرنت كونسنتريشن لنفس النون فولاتايل سوليد، يعني نفس نوع الملح هو هو، بس هنا 1 2 3 4 5 6، وهنا 1 2 3، وهنا 6، وهنا 4، بس كميات الميه مختلفه. وهو موضحها لك بشرطه 2 3 4، فاهم؟ شرطه 2 3 4، فاهم؟ شرطه 2 3 4، وهنا شرطه واحده، فاهمني؟ بيقول لك so if the circles refer to the dissolved A substance which of this solution have the highest boiling point. اقول له بص، اعلى بويلنج بوينت اعلى كونسنتريشن. مين اعلى كونسنتريشن؟ هتحسبها ازاي؟ يفهم بقى. انت عندك الشرطه الواحده هنا فيها 4، الشرطه الواحده هنا هم كام شرطه؟ شرطه 2 3 4 فيهم كام؟ فيهم 6، يبقى هنا 6 على 4. طب هنا كام شرطه؟ هم هنا المفروض 3 شرط وهم 3، خلاص يبقى 3 شرط و3، يبقى هنا 3 على 3. حلو. طيب وهنا هوت، هتقول لي يا مستر شرطتين وهم 1 2 3 4 5 6، 6 على 2، 6 على 2 فيها 3، التركيز هنا 3، التركيز هنا 1. خلاص التركيز هنا 6 على كام؟ احنا قلنا 6 على 4 صح؟ 6 اوفر 4 بكام يا عم؟ 1.5. التركيز هنا يعتبر 1.5. التركيز هنا بقى 4 اوفر 1 لان هم كام؟ هم 4 اهم على شرطه واحده، يبقى باربعه. يبقى مين اعلى تركيز ده؟ يبقى مين اعلى بويلنج بوينت ده؟ اكسبلين يور انسر. هنقول لك كده بكوز ان ايه هو الهاير كونسنتريشن؟ هو الهاير كونسنتريشن. خلاص لان هنا النمبر اوف السوليوت مور ذان الاذر، عدد السوليوت هنا مور ذان الاذر. خلاص اللي بعده، لو البريشر اوف ان انكلوزد جاز بقد كده، ميركوري كالكوليت البريشر في اليونت البار. هقول له كده والله اللي انا عارفه ان كل 1.013 بار equivalent ل 760 ملم ميركوري. طب لو انت معاك بقى 1520 ملم ميركوري يبقى equivalent لقد ايه؟ واعمل كروس مالتيبلاي. فهنقول له 1.013 multiply 1520 over 706. يو لقد أخطأنا في الآخر. ماشي over 670. الله، هيدا تاني يا جماعة عادي. دي حلاوة إن أنا خلاص إيه، خلصت حل الامتحان، فلازم بقى أي حاجة تعطلني يعني عادي بتاع مشكلة. طيب over كام يا عم؟ 760. ها يلا، طلع 2 يا جماعة. طلع كام يا مستر؟ 2.0، يعني هنقول له 2 ب 2 كام؟ ب 2 بار، ولا اكتبها كلها بقى، قول له 2.026 ايه بار بس يا هندسه.